جونجو فرنسا. كويس. اول حاجة يا اخوان، ناس جونجو فرنسا ديل طبعا عندهم 9 طويلة. كيف؟ تعال نوريك. اتمهل، بتعرف اي حاجة انت. عندهم 9 طويلة كيف؟ 9 طويلة حقهم ذو ثقافة عالية، قلع من الجكسي والجري وسرقة من البواتيك. بيودوها وين؟ اتمهل، انا بوريك التفاصيل كلها. عندهم سوق في باريس اسمه سوق وقافي. الكلام ده لقيته ولا ما لقيته يا جانجو فرنسا؟ خلي واحد من فرنسا يقول لي سوق وقافي ده ما في. عندكم سوق اسمه سوق وقافي. سوق وقافي ده كيف؟ شايل شنط في يده، شايل حاجات في يده، الحاجات دي كلها شايلها في يدينك. البيجي بيشتري بكون واقف، البيبيع بكون واقف. السوق ده في باريس. السوق ده وين؟ في باريس موجود. خلي ناس باريس يطلعوا يقولوا لا السوق ده ما في. موجود سوق وقافي. كويس. ده عندكم لو هناك السوق ده بيكونوا شغالين كده. شفت لو جاء عباس واحد، عباس واحد بس، بوليس طبعا يا اخواننا، يعني الناس اللي ما عارفين عباس، لو جاء بوليس واحد ما بتلقى ولا نفر في سوق وقافي ده، كلهم بيفروا جري، ما بفضل ولا نفر، ولا نفر فوقهم ما بفضل، كلهم بيعملوا 51. ده الجزء الاول شغالين كده. وفي جزء شغالين المرحوم كان اخوك ولا المرحوم كان قدرك. دي كيف؟ عندهم بتراين في الشارع بتاعت أتامة. بتراين بتاعت الأتامة دي يا زول بيقوم بخطوا فيها ملابس المراحيم، الناس الماتوا ولا الناس شنو ما عارف. والزول الملابس مرات في ناس اللي اللبس بيبقى اصغر منهم بيجيبوا بيخطوها هناك. اها يا جونجو، انت شيلوا نفوسكم، امشوا ثقفوها شوية كويس، امشوا خموا الحاجات اللي في البترينا وامشوا افرشوها جوجو. يا اخي ده ادوك لو مجان، قال لك البس، انت لو ما عندك مقطوع البس. تمشي تخموها وتمشي تشتغلوا بها جوجو. يعني انت سووا لكم شنو؟ دايرين يثقفوكم ما دايرين تتثقفوا. يعني انتوا مشيتوا جونجو هتفضلوا جونجو، اموركم كله تكونوا ناس طير كده بس. ها جونجو فرنسا وسخكم اكتر ناس في اوروبا. انتوا يا جونجو فرنسا وسخانين اكتر ناس في اوروبا. جونجو فرنسا اكتر ناس في اوروبا وسخانين ورمتانين. اذا لقيت كوم كده، الكوم ده يا تلقاهم 9 طويلة، ها يا تلقى كوم بتاع جنهم حشيش ومرجوانا وشنو بس. شفتها كيمان الجونجو ديل تلقاهم كده. لقيت كوم ابيد منهم، ديل بكون 9 طويلة. لو ما 9 طويلة بكون بتاعين حبوب ومرجوانا وحشيش وكده. ديل جونجو فرنسا. أو فرنسا دي اوسخ محل في اوروبا دي كلها. شفتها في اوروبا كلها اوسخ محل. عشان كده يا جونجو فرنسا، لو لقيت لك داب نايم ما تحبشه، لو حبشته بيجهجهك.